الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على النبي الأمين. نعم، مرحبا أهلا وسهلا بالصيام يا حبيبا زارنا في كل عام. إن لله مواسم للطاعات والخيرات والنفحات والهبات، والسعيد من استغل هذه المحطات بطاعة الله وتزوج لزاد الآخرة. وكي تستقبل هذا الشهر الفضيل لابد أن تضيفه بما يليق بك وبه. أولا ب5 شروط. أولا التوبة والاستغفار، وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. فأي فلاح أعظم من أن تصوم صوما مقبولا وتقوم قياما مقبولا وأن يغفر الله لك. والاستغفار، أن تكثر من الاستغفار حتى تطهر من الصغائر. التوبة للكبائر والاستغفار للصغائر. ثانيا التفاؤل، أن تكون متفائلا أن الله عز وجل ما شرع هذا الصيام إلا هو يعرف أنك تقدر على هذا الصيام وعلى القيام وعلى التراويح وعلى كل شيء. ثالثا النية، أحسن النية من الآن أني بإذن الله عز وجل سأصوم وسأصلي وسأختم الختمة والختمتان وسأصل الرحم وسأتصدق وسأعتكف. قدم النيات قبل العمل تأتي بها مقرونة في الأول. كم من عمل عظمته النية، من هم بحسنة فلم يعملها كتب الله له حسنة كاملة، ومن هم بها فعملها كتب الله له 10 حسنات. ثالثا معرفة أحكام الصيام. رابعا الدعاء أن الله عز وجل يبلغك هذا الشهر الفضيل وأن يتقبله منك وأن إلى آخره. خامسا إذا كنت في أمر مروم فلا تقنع بما دون النجوم. نافس الصالحين، نافس أهل الإيمان أهل القيام، فهي فرصة عظيمة. ورغم أنف امرئ أدرك رمضان ثم لم يغفر له. أسأل الله عز وجل يبلغنا وإياكم الشهر الفضيل، وأن يسلمه لنا وأن يتسلمه منا متقبلا. ولا تنسوا دعاء دخول الشهر بإذنه سبحانه وتعالى.